دايما انا والناس اللي من جيلي كنا بنسمع جملة واحنا صغيرين، وفضلت الجملة دي تتكرر في مسمعنا على مر السنين، وهي ان الفلسطينيين هم اللي اغبياء وهم اللي باعوا ارضهم. هل فعلا الجملة دي صحيحة ولا دي مجرد دعاية روجولها الصهاينة؟ اهلا بيكم في فيديو جديد. انا ايمن صادق، والنهاردة هنجاوب على سؤال: هل الفلسطينيين باعوا ارضهم ولا لا؟ بس قبل ما نبدأ ريت تعمل لايك وشير لو الفيديو عجبك. لو أول مرة تشوفني أتشرف باشتراكك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار أول ما ننزل فيديو جديد. هات كوباية الشاي بتاعت كل مرة ويلا بينا نبدأ. خلينا الأول نفرق ما بين اليهودي والصهيوني. اليهودي هو صاحب عقيدة وديانة أنزلت من الله سبحانه وتعالى، لكن الصهيوني هو صاحب مشروع قذر عايز يستوطن أراضي مش من حقه. والصهيونية نفسها ليها أعدائها من اليهود نفسهم، واحنا عندنا وسطنا في وطننا العربي عرب صهاينة بيروجوا للمشروع ده عن طريق ان هما بيقولوا ان كان الصهيوني دولة سلام ومحبة والجو ده. فمش كل الصهاينة يهود ومش كل اليهود صهاينة. اتمنى تكون وضحت الفكرة. خلينا نرجع بالزمن لسنة 1827. وقتها فلسطين كانت تحت حكم الدولة العثمانية. ساعتها ارتحل رجل الأعمال البريطاني موسى مونتفيوري. ساعتها كان رايح يعمل استكشافات في أكتر من دولة ومنها كانت فلسطين. لما راح هناك اتفاجئ بحال اليهود ومستوى عيشتهم اللي أقل ما يقال عنها كان في مستوى الفقر والجهل، وزعل على حالهم وحب إن هو يساعدهم. فراح للسلطان العثماني محمد خان الثاني وطلب منه ان هو يبني ملاجئ لليهود دول عشان تقويهم، وفعلا ده اللي حصل. بعدها قدر مونتفيوري ان هو يمتلك اول قطعة ارض نتيجة تدخل بريطانيا في شؤون الدولة العثمانية. مرت السنين والسلطان محمد خان مات وجه مكانه ابنه السلطان عبد المجيد الاول، واصدر فرمان سنة 1849 بيسمح لليهود شراء الاراضي في فلسطين. وبعدها اصدر قانون تملك الاجانب للاراضي سنة 1869، لكن بعد كده تم الغائه سنة 1881، وبعدها تم الغاء قانون تملك اليهود عامة سنة 1892 عشان يسجل التاريخ يا مؤمن ان دي اول شرارة حصل بسببها احتلال فلسطين. الدعاية الصهيونية ومن بدايتها كانت معتمدة على فكرة واحدة: أرض بلا شعب لشعب بلا أرض. معتبرين قال إيه إن الدولة اللي احتلوها ملهاش شعب أصلا. بداية من سنة 1880 بدأت الدعاية الصهيونية في الانتشار، وعقدوا مؤتمرات كتير عشان يروجوا للفكرة بتاعتهم، وطلبوا دعم مادي من دول كبيرة. بعدها سنة 1896 أصدر الكاتب المجري الصهيوني ثيودور هيرتزل كتابه الدولة اليهودية، واللي كان فيه متبني فكرة أرض بلا شعب لشعب بلا أرض. وكان محدد أكتر من دولة كهدف للصهاينة زي أوغندا وموزمبيق والأرجنتين وبالتأكيد فلسطين. كل المؤتمرات اللي انا قلت عنها سابقا كانت غير رسميه، لكن اول مؤتمر رسمي كان تحت اشراف الصهيوني ثيودور هيرتزل سنه 1897 في مدينه بازل السويسريه. ومن قبليها حصلت هجرات اليهود، منها الهجره الاولى اللي كانت من سنه 1882 لحد سنه 1903، وبعدها الهجره الثانيه اللي كانت من سنه 1904 لسنه 1914. بعد بداية الحرب العالمية الأولى وبالتحديد سنة 1916 عقدت فرنسا وبريطانيا على اتفاقية سايكس بيكو، واللي بتنص على تقسيم أراضي الدولة العثمانية على فرنسا وبريطانيا في حالة سقوط الدولة العثمانية وخسارتها في الحرب. وفعلا ده اللي حصل، وبعد الحرب العالمية الأولى سقطت الدولة العثمانية وتقسمت الأراضي على بريطانيا وفرنسا، وكانت فلسطين من نصيب بريطانيا. لكن قبلها وبالتحديد في 2 نوفمبر سنة 1917 حصل وعد بلفور اللي كان من وزير الخارجية البريطاني أرثر بلفور للملياردير اليهودي ليونيل وولتر روتشيلد، قائلا فيها إن حكومة صاحب الجلالة تنظر بعين العطف إلى إقامة مقام قومي للشعب اليهودي في فلسطين، وستبذل غاية جهدها لتحقيق هذه الغاية. في سنة 1918 بدأ الانتداب البريطاني في فلسطين، وبدأوا بفرض ضرائب مكثفة على الفلاحين اللي هيلاقوا إن مصاريف الأرض أكتر من ثمنها فيجبروهم على البيع. لحد سنة 1947 كانت نسبة تملك اليهود للأراضي لا تتعدى 6%. طب ازاي امتلكوا الاراضي دي اصلا؟ بص يا صديقي، للامانه في فلسطينيين باعوا ارضهم، لكن نسبتهم اقل من 1%، وبنسبه اكتر من 85% من الاراضي اللي امتلكوها جت عن طريق منح من الانتداب البريطاني. جدعنه يعني. وبنسبه 14% من الاراضي كانت متباعه من عائلات لبنانيه وسوريه. بريطانيا تعبت من الصراع ده، خصوصا انها قد طالعه منهكه من الحرب العالميه الثانيه، عشان كده سلمت الموضوع كله للامم المتحده تفصل فيه. وفي 29 نوفمبر سنه 1947 اصدرت الامم المتحده قرار رقم 181، واللي بينص على تقسيم فلسطين لدولتين بنسبة 42.3% من الأراضي للعرب الفلسطينيين، وبنسبة 57.7% من الأراضي للصهاينة. 33 دولة صوتت تأييدا للقرار، و13 دولة صوتت ضد القرار، وفي 10 دول امتنعت عن التصويت. بس الغريبة إن من الدول اللي امتنعت عن التصويت
هي المملكة المتحدة. ايوه هي نفس بريطانيا اللي ظلت وعد بلفور للصهاينة. طبعا بعدها شنت حرب 48 او نكبة 48 اللي شاركت فيها الدول العربية زي مصر والاردن وسوريا ولبنان والسعودية. الحرب دي كان هدفها طرد الميليشيات اليهودية من فلسطين، واستمرت من مايو 1948 لحد مارس 1949. وللأسف زي ما احنا عارفين نصيبنا من الحرب كان الخسارة، وقدروا الصهاينة ان هم سيطروا على اكتر من 77% من اجمالي الاراضي الفلسطينية. واحد هيجي يسألني هيقول لي هو كل ده بيحصل وفلسطينيين ساكتين؟ لا طبعا ما سكتوش. سنة 1920 قامت الثورة الفلسطينية الكبرى بقيادة امين الحسيني، واللي قمعها الانجليز بكل وحشية، وقبضوا على كل قادتها وحكموا عليهم بالسجن 20 سنة، لكن بعد كده تم تخفيف الحكم. طيبين قوي الانجليز دول. وفي سنة 1929 قامت ثورة البراق، واللي اندلعت بعديها الاحتجاجات في فلسطين كلها، استشهد فيها 116 فلسطيني واتقتل فيها 133 يهودي. طبعا قوات الانتداب البريطاني قمعتها حرفيا، واعتقلت اكتر من 900 فلسطيني، منهم 27 اتحكم عليهم بالاعدام. من قبلها والصهاينة مشكلين عصابات عشان يحاولوا يرهبوا الشعب الفلسطيني، اشهرهم الهجانة اللي اتأسست سنة 1920. وقتها قوات الانتداب البريطاني كانت نايمة، لان ببساطة الحكومة البريطانية هي اللي بتمولهم بالسلاح. وفي 8 ديسمبر سنة 1987 قامت الانتفاضة الفلسطينية الاولى، واللي اتسمت بانتفاضة الحجارة، لان السلاح اللي كانوا بيستخدموه الفلسطينيين كان الحجارة، واللي كانت بتنظيم من منظمة التحرير الفلسطينية. وفي 28 سبتمبر سنة 2000 قامت الانتفاضة الفلسطينية الثانية، واللي اتسمت بانتفاضة الأقصى، واللي استمرت لأكتر من 5 سنين. ده طبعا حصل لأن الباشا رئيس الوزراء إليل شارون كان عايز يقتحم الأقصى برجالته، لكن المصلين اتصدوا له بكل قوة وما همهمش كل السلاح اللي معاهم. استشهد في الانتفاضة دي الطفل محمد الدرة، واللي يعتبر لحد دلوقتي رمز من رموز المقاومة الفلسطينية. عايز اختم بمقولة قالتها باحثة بريطانية اسمها روزمالي ليونارد، ان التشهير بالفلسطينيين وقضيتهم اذاهم اكتر ما اذاهم الفقر والتهجير، واكتر الاتهامات اللي ألمتهم واللي بتألمهم كل يوم هي الاتهام انهم باعوا ارضهم وانهم هربوا بجوب. في ظل ما حكامنا العرب نايمين واعلامنا العربي هو كمان نايم في العسل، والمجتمعات الدوليه اللي بتتعامل مع الصراع كأن اتنين بيتخانقوا على ورث ابوهم مش صاحب ارض وواحد تاني مغتصب. كل صانع محتوى ومؤثر لازم دايما يفكرنا بالقضايا الفلسطينيه كل يوم، لانها كانت ولا تزال وستظل قضيه كل الامه العربيه. لما كنت بقول ان احنا كعرب كلنا اخوات ما كانش من الفراغ، لان التاريخ يشهد ان احنا ياما وقفنا مع بعض وفي صف واحد ضد الاستعمار. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما انزل فيديو جديد. لو عندكم اي معلومات اضافيه عن قضيه تملك اليهود للاراضي في فلسطين يا ريت تكتبوها تحت في الكومنتات. ومن هنا بلقي تحيه على كل اخواتنا الفلسطينيين اللي بيتفرجوا على الفيديو. ولو عندك اي موضوع حابب ان انا اتكلم عنه يا ريت تكتبه تحت في التعليقات. كان معاكم عامر صادق، مع السلامه. الروحون من العين فلسطين مثل ارضك نلقى وين.